كله ابكي وادعي لك. خو ازهار تعصر بهدومها من دموعي، تعصر وتعصر وتعصر، شلال شلال مو دمع. كلاوات. صادقة، كل صادقة، بدليل جتني للمستشفى كحلتها منا إلى هنايا، تقول جاية الزفة مرتك؟ شفتي شلون رسمتك؟ وانتي؟ عمي لو تدرين ايش صار بينا، لو صاير بيك شيء نموت ارواحنا. كلاوات. هذا البيت ايش كبره ما يسوى شيء من دونك، وراس ام الغالية. اللي ما تحلفين بيها كذب. هلا بسورها ونورها. هسه الواحد ينام وهو مرتاح. منين افوتش من اربع محاور. فوتي. بعد وانتي؟ لا يما، هذا خاص للسيدات. وانتي شنو؟ اي صدق يما، من قد التعب واحدة نسيت روحها انثى. فوتي يما. الله وكيلك اليوم ما اهدك ما اهدك. يا الله، حلوة الحياة، الله. لا حول ولا قوة إلا بالله، استغفر الله. الو. ها نور. ماما، شنو هاي؟ شنو؟ كاتبين جدتكم ويا ابوي على ملزمتي؟ يا اي صوتك يا ماما، صوتك. صوتي؟ شلون يعني صوتي بالله؟ يعني وحدة تخلي كتبها بالهول وتصعد. لا والله، تمام ماما، روحي نامي، روحي. okay. انت طيرت النومة من عيني، دي روحي. بس الواحد يقدر ينام. احنا متحلم. نقول خير ان شاء الله. خير ان شاء الله. و بالحلم كان على اساس اكو عريس وانتي دا تهلهلين وهيك، يعني شنو تفسير هذا؟ لك يا ملعون، الريس الريس. انا بالنسبة لي استحي، اما غيري فلا ادري. لمحت لك وحدة مو؟ يما يعني بشرفك انا ويني وين هاي السوالف؟ انا مال حب يعني؟ وليك شنو ضايع؟ صاير تضم علي، صاير تضم علي مو؟ يما. انا امك ستر وغطاك، شنو تضم علي؟ يما والله مجرد حلم، مجرد حلم. ان شاء الله الخميس الاخ راح تصير الخطوبة، والخميس اللي بعده ان شاء الله الزفه راسا. يعني تقنعني هسه ماكو وحده من نام من نام لمحت لك؟ شو حالاتك؟ تخبل، تجنن، طالع على ابوك باي. راح احكي لك سر، بس مو تكشفيني وتفضحيني. okay. ولك وعب عليك تحكي ويا امك هيك؟ من شو وقت انت مسولف لي وانا رايحة حاكيه؟ يومية يومية، شو وقت ما احكي لك تروحين تحكين. ها. اقبض. انت انشب لك.